هنعمل ايه يا ابله؟ هنرجع اللي حفظناه تاني؟ ابله انا حافظه الكتاب صم. لا مش عايزاكوا تصوموا ولا تحفظوا ولا تبقوا زي البغبغانات تدشوا كلام مش فاهمينه. ابله احنا هنعمل ايه؟ ابله نجيب نشوف نحس نفهم انسوا كل اللي فات وهنبتدي من الاول. تعالوا معايا. على فين يا ابله؟ هنطلع رحله مع بعض. والامتحان؟ امتحان مين؟ يلا بينا.